اول حاجة نبدا بها ماشي هي السلام عليكم، ولكن شنو هاد الغفلة اللي دارت لنا ISPITS هاد العام. ديما التلاميذ كيخليوها هي اخر اختيار، تما يتقبلوش les concours اللي بغاو، عاد في الاخر ديال شهر 8 عاد كيدفعوا ال concours ديال ISPITS باش يدوزو في شهر 9 ولا في شهر 10. هاد المرة خرجت مع les concours ديال المدارس الاخرين. donc اجي نشوفوا شنو كاين في هاد ال concours هذا، شنو كاين في هاد الاعلان. مازال ما بدا التسجيل حاليا، ولكن على ال concours فوقاش غادي يكون. وصراحة الصدمة الاولى هي التوقيت اللي علنوا فيه على ISPITS، على ال concours ديال ISPITS. والصدمه الثانية اللي بزاف ما فاهمينش علاش، انا براسي ما فاهماش علاش، انا راه تقبلت في ISPITS شحال هادي ما فهمناش علاش هي هاد la phase بالضبط، علاش نقصوا عدد ديال المقاعد. تقريبا راه النص ديال عدد المقاعد اللي كانوا في الاعوام السابقة ولا غير العام اللي فات، راه تقريبا نقص النص، اكثر من 3900 واقيلا ديال المقاعد اللي نقصوا. donc اجيو معايا نقراو هاد الاعلان ديال ال concours شوية. اول حاجة اللي دهشتنا كاملين هي هذه، عدد المقاعد 4985، اللي في العادة كيكون العام اللي فات بعدا كان 8000 وشي حاجة، يعني تقريبا النص نقص. الشروط ديال المشاركة، كيفية الترشيح، المهم هادشي راه باين، واصلا مازال ما تفتح التسجيل. كيفاش كتحسب النقطة ديالك بحال كاع المدارس اللي كاينين في المغرب، 25% ديال الجهوي، 75% ديال الوطني. غنبدا التسجيل. نسخة البطاقة، تحتاج نسخة البطاقة الوطنية تاعك الإلكترونية، شهادة البكالوريا الأصلية، كشف النقاط الأصلية، هادشي كتعتمد من المدرسة كدية نيشان. هذه هي المشكلة، هي عدد المقاعد وبزاف د الناس. دابا ISPITS كانت بحال واحد الملجأ ديال الناس اللي ما تقبلوش المدارس اللي هما باغين، ما بغاوش يضيعوا العام ديالهم. فاش كنهضروا على ISPITS كنهضروا على بدا واحد 20% ديال الناس اللي مشاو ل ISPITS غير حيت ما تقبلوش المدارس اللي قبل. عاد كنهضروا على داك 80% ولا 70% اللي كتكون اصلا هما باغيين ISPITS من الاول. هنايا غنشوفوا التخصصات، العلاجات التمريضيه، التخصصات والشعب اللي خصنا في الباك باش ندفعوا لهم، والمواد اللي غندوزو فيهم. المواد الاولى، اول حاجة العلاجات التمريضيه، فيها متعدد التخصصات، ممرض في التخدير والانعاش. هاد ممرض التخدير والانعاش هادي بحال واحد الشعبة ديال الناس اللي كيقراو مزيان، اللي عندهم نقطة طالعه. ممرض في الصحة النفسية، ممرض في العلاجات الاستعجاليه، مستعجلات les urgences، ممرض في امراض الشيخوخة، ممرض مختص في امراض الكلي. المهم هادو كاملين العلاجات التمريضيه، ثم باك سواء SVT ولا physique chimique ولا رياضيات، علوم تجريبية ولا رياضيات. غدوزو اول حاجة في هادي، ردوا البال هنايا كاتبين غير المادة الاولى، ولكن المادة الثانية هي français، يعني واخا يكتبوا لك انا غير SVT ولكن غدوز حتى français. بالنسبة لتقنيات الصحة، تقنيات الصحة بحال الاشعة والمختبر، هذا في الصيدله، احصائيات الصحية، هادو علوم تجريبية، علوم رياضية. الاغلبية كاين الاختلاف غير في شي تخصصات اللي تقدر تدفع لهم حتى علوم تكنولوجيا وتب l'économie. صحاب l'économie تاهما يقدروا يدخلوا ال ISPITS. والحاجة اللي ما عرفناش بزاف هي صحاب الادب يقدروا يدخلوا ال ISPITS، خصكم تعرفوا غير التخصصات اللي كيقبلوا صحاب الادب. مثلا هو نبقاو دابا هيا مساعد في المجال الطبي، المساعد الاجتماعي، هذا تخصص كيقبل صحاب الادب، علوم تجريبية والادب العصري. كدوز ال concours الفلسفة وعلم الاجتماع. هادو المعاهد اللي كاينين اللي تقدر تسجل فيهم، بلاتي اهي كتب هنا مع المعهد مكان تسجيل والترشيح. هنايا تقدر تسجل وترشح حسب كل جهة، على حسب كل جهة، طنجه، تطوان، الحسيمه، تيزنيت، زاكوره، ورزازات، تنغير. donc هاد العام والله الا ISPITS صدماتنا الصراحة. donc ما عندكمش الوقت اصلا باش تسناو راسكم باش تقبلوا في la présélection ولا نو، عاد تبداو المراجعة ال concours، زعما ال concours écrit. donc غير حيت دابا تحط الاعلان يعني راسكم تبداو préparation concours écrit الا كان زعما الهدف ديالكم هو ISPITS، حيت راه غدوزوه مع les écoles الاخرين، ماشي بحال العادة كتبقى هي الاخرى، يعني كتبقى مرتاح. الا ما تقبلش راه نقدر ندفع ال ISPITS، مازال ن préparer لها ومازال الوقت. هاد المرة لا، هاد المرة خصك تبدا ال préparation من دابا، من الاعلان ديال ال concours، قبل ما تلقى راسك مقبول في la présélection ou non خصك تبدا ال préparation. هادي نصيحة صراحه، ما بقاش الوقت بزاف. Donc الا كنتو باغيين الطريقة ديال التسجيل عليكم غير تخليوها لي في les commentaires وانا غنعطيكم طريقه التسجيل. هي طريقه ساهله صراحه، ساهله. ندير لكم شي فيديو خفيف كنوري لكم فيه طريقه التسجيل ان شاء الله يا ربي. وشكرا بزاف، شكرا بزاف، وبالتوفيق للجميع.